مرحبا بكم وعلى سلامتكم في 10 دقائق على الطاير، نبحث فيها عن الضحكة والابتسامة والضمار. في كل حلقة ضيوف اللي يزورونا يكونوا من الشخصيات العامة، من ممثلين، من مطربين، من سياسيين كذلك. في هذا الركن كانوا معنا. اليوم ضيفي من الشباب، ضيفي عازف جيتار ومغني حسام بجاوي. مرحبا بك. مرحبا مراد، مرحبا بسيد المستمعين. ان شاء الله رمضانكم مبروك وانتم كل عام وانتم حيين بخير. طبعا حسام من الشباب ومن خاصة أنه عزف الجيتار هو من اختصاص الشباب، الشباب يحب هذا النوع من الموسيقى. لو كان تسمعنا شوية ساعة خلي يعرفوك ويعرفوا نوعية الغناء. عندك منامة، منامة أنا شفتها في ال chaîne YouTube متاعك، ما شاء الله. باهي، parfait، نبداو، باهي، يلا. انتي صرت حكاية، حكاية مدينة ياسر تتحس، نشوف في خيالك يجري ورايا خطوة بخطوة وبنفس نحس. انتي صرت حكاية، حكاية بنينة ياسر تتحس، نشوف في خيالك يجري ورايا خطوة بخطوة وبنفس نحس. ترجع في منامي نلقاك قدامي، حكاية غرام والقلب تمس. ترجع في منامي نلقاك قدامي، حكاية غرام والقلب تمس. ترجع في منامي نلقاك قدامي، حكاية غرام والقلب تمس. ترجع في منامي نلقاك قدامي، حكاية غرام والقلب تمس. ما شاء الله. خليني ندخل معك direct في الموقف والضحكة والضمار. يعني حسام، موقف هكايا طرفة صارت لك في حياتك. في الخدمة معناها؟ إيه، في الخدمة، في حياتك المهنية، حياتك الخاصة. والله في الخدمة طرفة. مرة أنا مشيت نخدم في soirée privée معناها لهنا في تونس. كي كلمتني ال demoiselle هذيا وقتها ما نعرفش شنو المناسبة، معناها d'habitude نسأل على المناسبة شنو معناها، فهمتني؟ قالت لي راهو عندي soirée privée الوقت هذاك، نجم تكون معنا انت سي حسام بجاوي؟ قلت لها اي مرحبا. خذيت ال date وما خذيتش برشا des détails خاطر حسيتها ما تحبش تحكي، فهمت؟ مشيت c'était في دار هكا كبيره. معناها تنقلت، ما انت بنزرت مقيم؟ لا لا لا، انا اصلي ماتر بنزرت، اما انا مقيم في تونس. أيوة. فهمت، اي voilà. مشيت للبلاصه اللي قمرت لهنا وحبيت نعرف شنو المناسبة معناها، فهمتني؟ دخلت نلقاهم كلهم نساء، ما فما حتى راجل، معناها كان les personnels، فهمت؟ ومن بعد حبيت جبت هكا مدام نلقاها، قلت لها بربي شنو؟ قالت لي مناسبة طلاق. قلت لها باهي الحلول. كي طلقت عملت سهرية. طلقت عملت سهرية، معناها موجود البرا الحكاية، ما وصلت تونس quand même معناها، voilà donc هذه. حلوة ياسر. خليني نفرح بيك بطريقتي بدعوة سحار نور الدين الرباعي. مرحبا نور الدين. عسلامة. مرحبا سي نور الدين. السلام عليكم. اسمع، tellement البجاوي والرباعي، زعما قلت نور الدين الرباعي، نور الدين البجاوي. هيا بالي افرح لي بيكم وليتوا. لاباس عليك، ça va؟ لا لاباس. عندك غنية حلوة برشا كنا نسمعوا فيها، حبينا باش نفرحوا بيك توا، عندنا باش نوريوك بعض ألعاب سحرية. هي ألعاب ذي كلها ألعاب سهلة ياسر، نجم تدخل يدك فيسع فيسع على هنا. لازمك تركز فيها، دخل يدك، سمي بسم الله. بسم الله. شبيك تفجعت؟ ما تفجعش، ما تخافش، عاود بسم الله، رد بالك، فما حاجة باش تخرج لك راه، ما تخافش، ما تخافش، شبيك خايف ياسر؟ ما تخافش. واحد، اثنين، ثلاثه، نلقاو ولات يدك الفارغه، ولات يدك الفارغه، هي يدك الفارغة ولات مليانه. نعاودوا نحطوا لهنا. وين كانوا مخبين؟ ونعاودوا نركزوا. كانوا موجودين. هما موجودين، لكن انا تو باش نوريك اللي هما ما عادش موجودين. ترد بالك، باش ناخذ الاولى، اما انت لازمك تركز معاها. قولها واحد، اثنين، ثلاثه، ما عادش نلقاها، اما لازمك تركز لهنا، خاطر اللي باش يركز معايا لازم يشوف مليح اللي هي موجودة ولا مش موجوده. نعاود نحطها غاديك. هذوما تقريبا جاو عندك مراد، رد بالك عليهم، فركس روحك مليح، خاطر قاعد نعمل في حاجة مش غير عاديه، مش في وسط الكمانجه. رد بالك، خاطر لهنا هما الكل، مانيش قاعد نتحرك برشا، خاطر الحكاية كلها لازمك تاخوهم تو الكل. الاربعة في يدي، نلقاهم مشاو، ما عادش باش نلقاهم. برافو عليك. اه، عندنا الحكاية زيادة اسمها les anneaux chinois، الحلق الصينيه، هذوما حلق. الحلق جايين من الصين معناها؟ الحلق الصينية. الصينيه، بس اسمها الحلق الصينيه. هذوما واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. نعاودوا نحسبوهم مع بعضنا: واحدة، اثنين، ثلاثة، ثلاثة، أربعة، أربعة، خمسة، ستة. ستة ذوما حلق باش نتحكموا فيهم احنا، نقسموهم، نعملوا ثلاثة منا، ثلاثة منا، وثلاثة منا. انت باش تاخذ معايا الحلقة اللي تحبها انت، اللي باش تاخذها انت شدها. OK، hop، نلقاهم دخلوا ثلاثة مع بعض، شدهم بيدك اللي من هنا. كيفاه؟ ترى شوفهم. هز يدك حسام. فوق، هز يدك يا فوق. حسام. خليهم شوفهم. هكاك. شوفهم حسام، شوفهم لعل منقوبين هكا. تلقاش ولا واحدة محلولة ولا مسكرة ولا Comment ça se fait؟ Comment ça se fait؟ شفت؟ هي الحكاية كلها سهله. عندي زاد هنا كل واحدة ماهيش معرسه بالاخرى، ما ناخذ الكل مع بعضهم، نقول واحد، اثنين، ثلاثه، نلقاهم ولاو اربعه. شد في يدك هذيك باش نرد بالي عليهم، ناخذ هذيا نحطها معاهم. دخلت بعضها. ترى خلينا نشد من غاد. شد، أما اسمع، اذا كنت تشد مليح يلزمك ما تطيحش حتى واحده. كي تشد، شد مليح، شد مليح، ما تسيبش، اجبد، اجبد ليك، ترى جرب، جرب. واحد، اثنين، ثلاثه. اعطاني ثلاثة. اعطيني انت، واللي انت عندك ثلاثة وانا عندي ثلاثه. هاي برافو. سهلين. ها ترى. ما فيهم شيء، ما فيهم شيء، يلزمك تركز برك. ترى سامحني اه. عاود صح. حلهم، ترى حلهم من بعضهم. لا لا لا. لا، غدوة كان نحل. لا لا، تو باش تحل واحدة منهم، واحده، نعمل اثنين. مراد اذا كان مركز معايا، انت في يدك حلقة وانا في يدي حلقه. ترى عامل لها هكا وشوفها. لا، اعطي لحسام، بالكش انا خويا نبدا متواصل حسام، معاك. ترى هذه خاطر انت باش ترميها لي من غادي لهنا. باهي. لي انا. OK. بيدك الاخرى تنجم ترميها وتجيني بشويه. لحظه، لحظه، باش نقول واحد، اثنين، ثلاثه، باش نحاول من الحلقة هذيا. ترى ارمي لي. لا، لازم تكون مربوط. برافو عليك. برافو. برافو. لا، خلينا نواصلوا مع حسام. سمعنا اغنية جديده. حاجة أخرى، باهي. آه. خليك قريب هذيا، خليك قريب. قريب، اي، خليك قريب، اي. خليك قريب، حسام البجاوي. تو ترجع ليامات وترجع لك اللي فات، ما تبكيش، ما تبكيش، ما تبكيش. مولا التاج كي يحتاج قلبه كبير ما يوفاش، وحد ما يبقى بلاش، واللي خلقنا اكيد ما يضيعناش. وتوا تشوف دنيا تدور ويبقى كلام شدة وتزول، شي ما يدوم وتزهى الايام. عيش اليوم يوم بيوم وتتفكر الملام، تنسى الهموم وتصحى غيوم وتتبدل الالوان. خليك قريب من قلبك قريب، ما تبعدش بعيد. عشنا في زمان غريب، لحظات وتصحى كان مجرب ولا طبيب. خليك قريب من قلبك قريب، ما تبعدش بعيد. خليك قريب لنور الدين السحار، خليك قريب للسحار. لازمك تبقى ديما قريب لي انا. انا تو حاجتي زوز جيتارات، شوف كيفاش تخرج لي منها زوز ولا ثلاثه. لو كيك نولي نمشي للبنك نجبد الفلوس ونخرج. لا لا، كي خلصك اعطيه واحد اخرى، ما تنساش. زوز جيتارات صغيرونات هكا. باش نهدي لك فولار صغيره، خضر محلاه، ترى شوفها تاكد منها. فولار. هذه نوع خاص الفولار هذه. مجنونه، فولارة مجنونه. فولار مجنونه. ريفه فوق اللازم، oui. به، تنجم تحطها لهنا باش انا نتاكد منها. لازمك تحطها فيسع فيسع لهنا. لا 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 لا، مش انا ندخلها، ماكش انت، خاطر كي باش تدخلها انت نولي نضيعوها هكاك. نقول واحد اثنين ثلاثه، لازم تكون واحد مربط عليها، ما عادش نلقاها. ومشيت. ترى نجرب نجبد. اجبد. نجبد بشويه. اجبد. بشويه. إيه، شوية توجعوا. اي ودني. ايوه، ما تخافش على ودنك، ما تنحاش. نجبد بشويه. اي، كم رجعت رجعت. لا لا، انا حيلو فولارة برك، اعطيونا تصفيق عليه، شكرا. عمري ما كنت اتصور عندي محاربة في ودني. معزوفة أخيرة. معزوفه اخيره. حلفت، هذيك شفتها في اليوتيوب، إيه. حلفت، اي. ان شاء الله تعجب زاد السادة المشاهدين، هذوما اغنياتي من لحني وتوزيعي وكلماتي، voilà. حلفت وحبيت باش ننساك، الدمعة في العين تقول لي اختار. حلفت وحبيت باش ننساك، الدمعة في العين تقول لي اختاك. عشت ايام لحنت انغام، حققت احلامي في المنام. احلامي هي نسيانك فيا، وغرامك ليا كان كلام. الحب اللي كنا نحسه برشا، بعد سنين تمسح في رمشة. كذبت الحب قداش من مرة، أما الحقيقة ديما مرة. فاتت أيام وقعدت ذكرى القدام، تحكيها بإحساس زمان اللي كان. القصة رزقت في عمر حساس ولصقت، ماني منجم نسكت، محتاج كلام. حلفت وحبيت باش ننساك، الدمعة في العين تقول لي اختاك. حلفت وحبيت باش ننساك، الدمعة في العين تقول لي اختار. حلفت وحبيت نورة، شكرا حسام. ميرسي مراد، عايشكم. هكذا حضرات السادة المشاهدين نصل إلى ختام هذه الحصة، إن شاء الله عجبتكم، تصبحون على ألف خير في حلقة قادمة إن شاء الله.